يا جماعة، سؤال قديم على الاخر تتفكروه: شكون خير، رونالدو ولا ميسي؟ نعرف الموضوع ذا قديم برشا، اما ثم برشا عباد لتو تسأل في السؤال هذا والاجابات متاعهم مازالت تحير على الاخر. وبالرغم برشا ناس تفهم في الكورة، الا اني ديما الاجابات متاعها ما تكونش موضوعية. ساعة اول حاجة، نحن كعرب ومسلمين راهو ما نحبوش الشخصيات هذه الاولى. يعني باش تتعلق بشخصية كروية راهي حاجة معناها ما هيش لا من ديننا لا من اخلاقنا. اما خلينا نجاوبه بالمنطق وبكل موضوعية: شكون خير، رونالدو ولا ميسي؟ برشا ناس من اللي خذا ميسي كاس العالم حسموا الحكاية ذي وحطوا ميسي احسن joueur في العالم وخير حتى من رونالدو. زيد عليهم الحجة متاع انه ميسي عنده 8 كرات ذهبية اللي هي اكثر من اللي عند رونالدو. باهي، تحس المعيار ذا يعني حجة قوية على الاخر، لكن في الاصل هو مغالطة كبيرة برشا، وهو باش نفسر لكم علاش. شوف، مانيش باش نقلل من المعيار متاع الكرة الذهبية، اما ماهوش معيار صحيح 100%. علاش؟ لانه خاضع للمزاج وخاضع للرأي برشا صحفيين، يعني ما يخضعش بشكل كلي للارقام. بالنسبة لي أنا، المعيار الحقيقي لكرة القدم هو ال Champions League. نتصور برشا يوافقوني في الكلام هذا. علاش؟ خاطر البطولة هذه شرسة على الاخر، والاندية في العالم، اقوى الاندية في العالم اللي هم الريال وبرشلونة وبايرن ميونخ، والكل يعطوا دم قلبهم باش يتحصلوا على البطولة هذه. ولهنا نشوفوا أنه رونالدو تقريبا يتفوق على ميسي في الأرقام الكل الخاصة بال Champions League. هكا هو، هذاك علاش رونالدو خير من ميسي. ولهنا عندي راك ما تلقاش مجاملات. حط روحك في بلاصة أي مدرب في العالم، وكان يخيروك بين أنك أنت تختار بين الاثنين في الذروة متاعهم، يا رونالدو يا ميسي، نتصور ما ثماش انسان سليم في مخه باش يختار ميسي، كلها باش تختار رونالدو. صحيح، بالنسبة للجمهور ميسي يمتع أكثر ويستعرض أكثر ويراوغ أكثر والمشاهدة تكون ممتعة أكثر، لكن كأرقام وكأداء في الملعب رونالدو ديما خير. كان عجبك المحتوى ما تنساش ال j'aime، وإذا كانك عندك رأي مختلف حط في commentaire، وتو نخليكم مع كلام الشوالي. طبعا الدقيقة السابعة، هي الفانيلا رقم 7 هي رونالدو، وبالتالي تاريخ الريال مدريد. معشر السامعين، حضرات المدريديين، في زمن النكران وعصر الزهايمر، هل يقدر فلورنتينو بالدون كريستيانو اللي انقلبت عليه الملايين؟ هذه الملايين اللي طالما اسعدها لسنوات ونادت باسمه للسنوات، اضاف البرتغالي فيها للرداء الابيض نصاعة وبريق، واضاف لالقابها 15 بطولة ولسجلاتها اربع كرات من ذهب. كريستيانو اللي اطلقت عليه من سنوات صاروخ ماديرا كبير فونشال، طعنه احباؤه قبل خصومه ونكره الاقرباء قبل الابعاد. كريستيانو الهداف التاريخي للمرنجي وهداف ال Champions، اللي براسه جاب الكوبا ديل ري وبساقه جات ال Champions وبقدمه من شهرين جات مونديال ابو ظبي. كيف نسيتم هذا؟ كيف تتنكرون لهذا؟ الآن صار رونالدو أعوج وأعرج ومحول. الآن أصبح الدون ما عنده في السوق ما يذوق. لا، لم ينتهي يا سادة رونالدو.